جابت ولد انا هديله 5000 جنيه، ولو ايمان مراته جابت بنت هو هيديني 10000 جنيه. ودلوقتي ايمان اتاكد ان هي هتجيب بنت، بقول له عادي الرهان يا بابا ال 10000 جنيه مش راضي اديهم لي يا بابا. كنت بهزر معاه يا بابا، في ايه بهزر معاه؟ لا انت عايز انا اخسر الرهان وادفعهولي كمان؟ يعني انت يا عيل يا صغير، انت كده طلعت عيل صغير يا بنت. ما تقوليش تتكلميش معايا كده، عيب. عشان ما على فكره انا ما عادش هطرح معاك على حاجه تانية يا وليد. ما تترهنيش يا رضا، وما تدريش دماغك كده عشان ابص الحاجه دي بتنفذني. يا ريت عامل ايه يا رضا؟ يا حلاوتكم انتوا الاثنين كده. رايحين فين يا وليد؟ رايحين عند الدكتور. دكتور مره واحده ليه يا ايمان؟ دي تعبانه ولا ايه؟ لا يا رضا، ده احنا رايحين نشوف نوع الجنين ايه. هعمل سونار وان شاء الله هنجيب ولد زي القمر شبهي كده. ولا ايه يا اخويا، ده مراتك ايمان دي هتجيب بنت شبهي قمر كده، تبقى زي كده، تبقى شبه عمته عسل. بنت ايه؟ ولد. انا بقول لك هتجيب ولد. وانا بقول لك يا وليد ان هي هتجيب بنت وهتبقى حلوه لعمتها. وهقول لك على حاجه ومن الاخر كده عشان نقطع الحوار ده، نتراهن. رهان؟ اتراهن على حاجه انا متاكد منها اصلا؟ انا متاكد 1000000% انها هتجيب ولد، ومع ذلك هريحك عشان انا عارف ان انت هتخسر الرهان ده. وشوف يا ست تراهن على كام. على 5000 جنيه يا عم. لو جابت بنت انت هتديني 5000 جنيه، ولو جابت ولد انا هديك 5000 جنيه. الدكتوره بقى النهارده اللي هتحدد بنت ولا ولد. والنهارده 5000 جنيه هتبقى من بخت مين يا استاذ وليد؟ خمسه مقام ابني عندك 5000 جنيه؟ ومع ذلك عشان انت ظروفك تعبانه بس وعلى قدك، انا هوافق بال 5000 جنيه، بس لو طلع ولد، لو طلعت بنت يا ست زي ما بتقولي، انا هدي لك 5 كمان على 5 اللي انت حطيتيهم، بس برضه هتجيب ولد. بس انتوا الاثنين خلاص كفايه، انا عايزه اروح اكشف عشان خلاص الدنيا حر ومعاد الدكتوره. واد ولا بيت، المهم اولد وخلاص خلصونا. قوم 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 يا وليد، قوم. هقوم حاضر، هجيب ولد. بنت. ياخدي انت، ياخدي ياخدي ياخدي. ولد ولد ولد. طب صدقني لا تجيب بنت، وانا هاخد ال 10000 جنيه منك يا استاذ وليد. ماشي، الخمسه اللي احنا اتفقنا عليهم والخمسه الثانيه اللي انت قلت هحطها على الخمسه اللي انت قلتيه. ماشي يا وليد. شيمان. مالك يا وليد كده من ساعة ما روحنا للدكتورة وانت زعلان انها ما عرفت انها بت؟ انا مش زعلان انها بت. امال ايه بقى، مكحشر ولو بوزة؟ انا مقهور ان السوسة اللي اسمها رضا ده اهي كسبت الرهان، هتهرشق من جنابي. كسبت الرهان. يا الرهان يا دي الرهان. اه ما انت مش خسرانة حاجة، ما انا اللي خسران. 5000 جنيه وقلت لها هديلك 5 عليهم، طف على وشك وخدت حاجة. وانتوا جايين مبوزين كده ليه؟ في ايه؟ المهم انا مش عايزه اطمن بنت ولا ولد يا ايمان عشان اعرف مين اللي كسب الرهان. بنت. بنت يا رضا. ايدك يا استاذ وليد على 10000 جنيه. ده انت بتكلمين انا؟ امال بكلم نفسي؟ كسبت الرهان وقال ايه؟ 5 كمان على 5 بتوعي. هات يا اخويا. كنا بنهزره، كنا بنهزره يا رضا. يعني ايه بتهزر يا وليد؟ انا عايزه 10000 جنيه دلوقتي. يلا، ده انا كنت فرحانه قلت انا هروح اجيب الحاجات اللي نفسي فيها. 10000 جنيه يا وليد الرهان اللي احنا اتفقنا عليه. اديه. اه ما انت مش خسرانه حاجه، اديها. مش انت اللي اتفقت؟ طب بقول لك رضا يا اختي، رضا يا اختي، رضا رضا، احنا كنا بنهزرهم، بنهزر انا وانتي، بلاش كده يا رضا. دلوقتي اللي بتهزر يا استاذ وليد؟ انا عايزه ال 10000 جنيه دلوقتي. يا اختي يا اختي، بس الزعيق اللي انتوا فيه ده، بصي الدوشه اللي انا مش قادره، ده رجعنا عند الدكتوره تعبانه، انا اروح انام، اروح اريح. يا اختي استني يا امان، انا جاي اسندك. استني والله ما انت قايم يا وليد من هنا. والله انتوا فايقين. روح اريح. روحي. اهلا يا حبيبي. اه الحمد لله. وليد وليد وليد، التليفون ما بيرنش، انت ما بتكلمش حد، ما بترنش على حد. دوشت الدوشه. مشكلتك بقى ان وقعت في ايدي. مدوق فرحان، فرحان بايمان. يا ايمان الرهان يا وليد ال 10000 جنيه بتوعي. مفيش 10000 جنيه يا رضا بقى خلاص. 10000 جنيه يا وليد، احنا
انا عيل صغير. ايوه عيل صغير. بتشتبه اخوك الكبير. طب والله العظيم ما انت واخده فلوس. طب والله لا وليد انا عايز ال 10000 جنيه اللي راحت بتوعي. اضربيني اضربيني يا بنت. ايه يا ابني انت فين يا ابني؟ استنى يا بس اضربيني يا بنت قلمين. اضربيني قلم اهو وقلم اهو. تعالى بقى بقى كده احضرنا. استنى يا بس استنى فين يا بنت؟ بتعلي صوتك كده ليه؟ انت مزعجه اخوك الكبير كده ليه يا بنتي؟ يا بابا متفق. تعالى يا بابا يا بابا اقعد يا بابا. في ايه؟ انا ما عادش هتراهن معاك على حاجه تاني. بص يا بابا صلي على النبي عليه الصلاه والسلام. انا وهو دلوقتي متفقين لو ايمان مراته جابت ولد انا هديله 5000 جنيه، ولو ايمان مراته جابت بنت هو هيديني 10000 جنيه. ودلوقتي ايمان اتاكد ان هي هتجيب بنت، بقول له هات الرهان يا بابا ال 10000 جنيه مش راضي اديهم لي يا بابا. كنت بهزر معاها يا بابا. في ايه بهزر معاها؟ لا انت عايزني اخسر الرهان وادفعهولي كمان؟ يعني انت يا عيل يا صغير، انت كده طلعت عيل صغير. يا بنت ما تتكلميش معايا كده، عيب عشان ما على فكره انا ما عادش هتراهن معاك على حاجه تانية يا وليد. ما تترهنيش يا رضا وما تدريش دماغك كده عشان ابص الحاجه دي بتنفذ لي. ما انتش واخده الرهان. بابا اديني انت الرهان انت يا بابا. خلصتم؟ احكم عليه بقى انت يا بابا. خلصتم؟ خلصت يا كبير؟ لا يا بابا ما فيش حاجه. خلصت يا بنت متعلم الا ما انت جاهل. خلصت؟ ايه مال ده ومال التعليم بس؟ مال ايه؟ مال ده ومال التعليم. طب انت مشيت ورا دماغك هي؟ طب يا اختك الصغيره ما تستوعبش اللي انت بتحصل ولا اللي حصل دي. انت عارف يعني ايه معنى الرهان يا وليد؟ عارف يعني ايه معنى الرهان يا وليد؟ الرهان ان انا وهو نقول مين اللي هيقل الحاجه دي لو حصلت انا هاخد الرهان، والحاجه دي لو ما حصلتش يبقى انت خسرت الرهان. يعني تتحدى ربنا؟ لا احنا بنقول يعني الحاجه تحصل ما حصلتش. ما هو انت دخلت في علم الغيب. انت دخلت في علم الغيب دلوقتي. لا يابا بص ما انا هنفهمك، بس احنا بنقول ايه لو مثلا رضا قامت فهندي لك مثلا جنيه، رضا ما قامتش فهتديني انت جنيه. ما تخليش في علم الغيبه يا وليد. انا هفهمك بس حاجه بس لله كده اللي عشان تفهم وتفهم اختك. انت دلوقتي بتنجل جدع عن قدم غير بامر الله؟ لا. طيب ايه رهان بقى انت مقتنع بيه ازاي عشان تقنعني بيه؟ ما انت تقنعني انا اقنعك. هو ده اللي انا اعرفه. ايه هو الرهان؟ ايه معناه؟ معنى انت اتفقت عليه؟ انا تطلع كلمه من حنك دي من بوق دي بنعرف ايه رايحه فين؟ هتوجع هتتعب هتريح. انت ايه معنى الرهان؟ بدماغك انت ودماغك اهي معناه ايه؟ هو مفيش يابا زي ما قلت لك كده، الحاجه تحصل ما تحصلش خلاص. يا وليه الواحد يعمل حاجه يبقى عارف هي رايحه فين وجايه منين. الرهان ده حرام حرام. عارف يعني حرام ولا متعرفش؟ يعني اللي انا كنت بعمله انا ورضا ده كده وانت مقتنع؟ احنا يا بابا على طول حياتنا انا ووليد من ساعه ما اتولدت واحنا بنراهن بعض على الحاجات دي. ما انت معلكش ملام عشان انت صغيره وما تستوعبيش. ده حلباني فلوس من يوم ما اطلع عليها من وانا صغير. اخسر الرهان. وانت يا وليد ما استوعبتش مره كده ان ده حرام؟ ما حطيتش في دماغك ان كده حرام؟ اولا زي ما قلت لك من شويه. معلش يا بابا هو انا فهمت بابا يقصد يعني لما احنا بنتراهن على حاجه واحنا مش عارفينها يبقى احنا كده بندخل في علم الغيب وربنا بامره هو اللي بيامر الحاجه دي هتحصل ولا مش هتحصل. بس انا زعلانه دلوقتي على حاجه ان طلعت حرام ومش هاخد الرهان. يعني انت برضه مسميه مع الرهان؟ شفت بقى استناني بس. يعني انت مسميه مع الرهان؟ لا ما طب انا هندي لك الرهان، انا هندهولي، بس عايزك تسال جمهورك بقى ان اللي انت عملتيه ده حلال ولا حرام. ايه يا جماعه اللي انا ووليد عملناه النهارده ده حلال ولا حرام ولا ايه الدنيا؟ هو فعلا عم محمد كلامه صح، احنا لما بنتراهن على حاجه في علم الغيب يبقى احنا كده فعلا دخلنا في حاجه ما تخصناش، ربنا هو اللي بيقول الحاجه دي هتتعمل ولا لا. هو اللي بيأمر وينهي مالهوش. يعني انت اتاكدت ان الرهان حرام؟ اسال الناس والناس هتقول لك. كمان اتاكدتي؟ بس مش هتتنازل إيه؟ مش هتتنازل وانا اللي هحكم عليك بقى ادبا لك. لو اتاكدت ان الرهان حرام لا مش هتدفع الفلوس. هتاخدها يا حبيبي انت هتديها لك غصب عنك بقى، ده حكم عليك. عد 10000 في الكومنتات ها عشان ندفعهم له. السلام عليكم.